يوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله. لاباس؟ واش راكم أصحة لي زومب لي زابوني؟ صافا راكم كامل بخير ان شاء الله، تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم هاد العشية ان شاء الله نخدمو هادي ماهيش تشارجي، عندها ان شارجور تشارجاب تريسيتي غوشارجاب اللي ضعيفة بزاف. شوف لازم نشارجيها. دونك المشكل انها محبش تشارجي، بحيث كي ندير لا سورس دو 220 كما راكم تشوفوا. نورمالمون لو باور هدايا يشعل باش كي تكون تشارجا ينديكيلك بلي يشعل. انديكاتور، الانديكاتور هذا نورمالمون يدوفري انديكي لا شارج، يشعل روج موش يشعل. حلوها نضربو طلع لداخل نشوفو علاش موش يشعل. لا لومب اللي خدمتها المره اللي فاتت با ما نغلط حتى واحد وما نكذب على حتى واحد وما نجح على حتى واحد، ما نجحتش. البيلا هذيك تاع تاع 1100 انا با سيبورتي باسكو كي جيت نشارجيها في الدوزيام شارجور، كي جيت نشارجيها بالمساكه صبتها كود سيركوي ما حملتش الاستيعاب 12 لات، باسكو هي تمشي بال 4 فولت ادمي. كي دير لها 3 بيل ار 6 تمشي بال 4 فولت ادمي. اش بيت جدو دونك ما حملتش. فوالا تري بيان. تحرقت البيلا، تحرقت راحت كود سيركوي. فشلت ما نكذبش عليكم والله، فشلت والله العظيم غير فشلت. قلت ليه زعفت فشلت باسكو ما خدمتهاش بطريقه علميه كيما كنت نقول لكم. نورمالمون كري لها ان بوتي سيركوي مدروس بالحساب تاع الكهرباء، شحال يستوعب، شحال يدخل، شحال يدوموندي، شحال لي ريزيستانس، لو كوندونساتور. درتها هكذاك برك على فيغلات. هذا لي فيس راهم مليحين، الحالة راهي يابسة بسم الله. فوالا طري بيان. متستعملش القوة بزاف، تستعمل القوة بزاف تكسر دير ديقة. غير بالعقل بالسياسة بالعقل بالك تاع بلاستيك سيجي بلاستيك ما تعملش معاه بتخشانيت سيجي بلاستيك. فوالا كيما راكم تشوفوا ها. فوالا نحي هادي حطها راهي مسخة ومن بعد نقيها. نحي الزجاجة حطها كيما راهي. دوك سي لوكازيون ندي الزجاجة هادي نغسلها. زيد هامليك 3 باتري كيما راكم تشوفوا. دونك راني شايك في الخيط، جو سوبسون خيط. دوك نتيستيه، دوك نشوف لي سورتي لي بون. دوك نتيستيه ونشوفو اسكو صافا دوني. بون بسم الله على بركة الله. دوك نشوفو الكونتينيتي. دير الملتيمتر تاعك في الكونتينيتي كما راكم تشوفوا في هاد ديرو في الكونتينيتي. شعل هادي الملتيمتر تاعك. هذا مليمتر عيان شويه مليح، ماشي عيانه مليحه لي بون مليح. شنو عندي ما خير ما كاش ما نفضل له. دونك ديرو كونتينيتي. ماهوش الكونتينيتي اكزاكت. ها كونتينيتي يشعل واحد وكي دير تسمع الجرس. دونك جو سوبسون كازيمون الخيط الكهربائي الوصلة مقطعة. سي ارشي سور. بون بسم الله. جهة على السيركوي وين راه مسودي، وجهة على لابريز كما راكم تشوفوا.
خصنا نزيد نرقدو مليح شويه. باردون. فوالا باش تشوفوا مليح. فوالا طري بيان. معليش ما تشوفوش وجهي، المهم تشوفوا واش راني ندير. بون بسم الله. حط هذا على لابورن هنا تاع لابريز. هذا مليح مليح. زيد تشوف الكوتي اللي منا، على بالك في مقطع مقطع خو مقطع. شفت علاش ماش تمشي مقطع. الوصله لابريز ميرال تاع الحيط السيركوي الكترونيك مقطعه. اذا دوك نسوديوها ونعاودو نولو. دوك نشوفو ورايا القطعه، نحبسو الفيديو ونكملوه. اتوطالوغ. صحيتو. فهاد لا ريباراسيون نلصحقو ان فيغ اسودي سيكوريزي مع السيبور تاعو، وكذلك نسحقو اون بومبا ديسودي، نسحقو لو ملتيمتر، نسحقو لو flux pour souder، نسحقو le coton-tige pour nettoyer le circuit imprimé، نسحقو كذلك l'alcool éthanol تانيك pour nettoyer le circuit après soudage. وانصحكم كذلك راح نديرو هاد الكابل هذا، نحيو هذاك لي انفيكتي كاريمون ونديرو هاد المورسو تاع الكابل نسودوه في السيركوي كاريمون. انصحكم ب راك تشوف لو سيركوي هذا حبيبي، شوف السيركوي هذا قبل ما تبدا تسودي وتزيد وديسودي، احكم ما سمارت فون ولا اون طابلات ولا كل واحد وكيفاش الوسائل تاعو، باسكو ما عندكش لو شيما تاعو. لو كان يتقطع لك خيط ولا زوج خيوط بوندون لوبيراسيون، دونك احتفظ بالشيما، شعل لا طابلات وروح لاباغي فوتو وصور وخبيها عندك. اون كا يتقطعوا الخيوط بوندون لوبيراسيون تاع لا ريباراسيون ولا ما تقعدش تحوس بلا لوب ومنين تقطع، تروح ديريكتومون لا فوتو كيما راكم تشوفوا ودير لاغرونديسمون وتشوف وين كان مسودي وتسوديه بلا ما تكسر راسك. هذه هي. ها ديروها مود اباغي فوتو كيما راكم تشوفوا. اطلع هكذا فوق ديرها فوق لو سيركوي، توشي ليكرون باش تصفى ليماج نات، توشي ليكرون كيما راني داير انا هكذا وصور. فوالا زيد التقط صورة واحدة اخرى، زيد قرب مليح، التقط الدوزيام فوتو. فوالا او عندكم الصور هنايا. في حالة ما اذا يتقطع لك ان كابل بوندون لي مانيبيلاسيون تاع الفراسودي ولا تاع تجي لهنا التصويرة وتعرف وين كان الخيط الاحمر وين كان الخيط الازرق كيما راكم تشوفوا. شوف وين كان الخيط الازرق وين كان الخيط الاحمر. راك تشوف الاحمر الدوزيام وين راهو، راك تشوف. فهمتني نورمالمون. فوالا خبيها تصويره كوم ان شيما، خبيها كوم ان شيما وحطها ساكوت ابسوليمون ريان. دونك كيتقطع لك خيط ولا ما تقعدش مدبدب وتحوس. سحقوا كذلك لي بونج مويي. قلنا الالكول ايتانول باش كي تكمل لو سوداج يفو نيتوايي افيك الالكول ايتانول افيك لو كوتون تيج، يفو نيتوايي وين تسودي، ما تخليش لو فلو تماك باسكو على بالك سي ان برودوي شيميك لي سبريتسال وعلى بالك فيه بزاف مواد توكسيك ils vont abîmer avec le temps le circuit. Donc c'est pour être professionnel في السوداج من المستحسن ومن المستحب لي بروفيسيونيل كي يسودي ينقي، ما تخليش لو فلو عنده ان يوساج بور ديكابون بور ديكابي لا سيرفاس لي باستي وين راك تسودي بور كومون ديراج ديزوكسيدي باش يكون ميور بيرفورمانس دو سوداج. بعدا غير تكمل يفو افوار لو ريفلكس دو نيتواياج ضروري جدا جدا. ما تخليش لو فلو في السيركوي il va avec le temps il va fragiliser le soudage. ما تخليهش خلاص المهمه تاعو نيطواييه، ما تخليهش جامي تخليه في السيركوي.
يا ا توت الوغ. ما كاش كيفاش، ما كاش كيفاش. بون نديرو شويه لو فلو فوق وين رايحين نديسوديو. يفو اونلفي السوداج القديم هذاك نحيوه. باك الفلاش يعملني الفلاش. دير شويه لو فلو هنايا. جو دوفري شونجي لي لونيت مانيش نشوف مليح. يا توتالور صحيت. بون فوالا كيما راكم تشوفوا ديركم اغرونديسمون. كيما راكم تشوفوا فوالا هاو لي سيركوي. هاوليك سوديت اون بورن بلوس ولا الموا باسكو على بالكم في الكورون اسي. Le plus ou le moins n'a pas d'importance parce que c'est assez. À partir de l'entrée au circuit imprimé, les مور لو بون دو ديود اللي تبدا قاعدة تاع الدي سي كورون دي سي. في الدي سي il faut respecter les polarités entre la borne plus et la borne moins. Mais par contre في تريسيتي كورون AC كورون CA بالولايات المتحدة الأمريكية ما عندهاش ان بولاريتي دير منا ولا دير منا. انا با دامبورطونس AC كيما تقلب لي فيل AC gauche droite ولا droite gauche c'est AC. Mais DC non, DC il faut respecter les polarités. هاوليك j'ai soudé cette borne كيما راكم تشوفوا. donc قعدت la deuxième branche je vais la souder. ما تنساوش nettoyer avec l'alcool 70 éthanol. Il faut bien nettoyer le circuit كي تكملو à l'aide d'un coton-tige. il faut remplir شويه كذلك عمر شويه زيدلو شويه. هنايا راني نهدر هنايا جبت شويه الخيط باسكو راهو طويل بزاف. معليش خلي دوكا نسوديوه من بعد. دونك لازم لك اون بيتيت بانس باش تحكم. دونك دركا لازم نزيدولو شويه نسقمو لا باستي هادي. يفو لا ايطامي كيما راكم تشوفوا. يفو ايطامي لا باستي. درني شويه هذا فوالا. زيدو لها شويه. كيفاش تزيد لها شويه؟ دير لها شويه دو فلو. Où est-ce que je suis là devant la caméra. درناها شويه باش تشوفوا مليح فوالا. هنايا دير لها شويه لو فلو هكذا بهاد الطريقه. دير لها شويه لو فلو ومن بعد ديري اون بوتيت غوت دي طاماج فوقها هكذا. اون بوتيت غوت صغيره باش نيطوايي لو فار هذايا فوالا. Où est-ce que je suis devant la caméra. راهي agrandissement عباك ما لقيتش روحي. فوالا ديري une petite goutte هنايا فوالا تري بيان. Où est-ce que je suis. او لا لا مازال ما والفتش لاغرونديسمون نتعامل معاه فوالا. دونك دركا كيما راكم تشوفوا étamé la pastille. Vous avez le visuel. Très bien. Étamer la pastille comme tu vois. Voilà. J'ai étamé la pastille. Donc, le fil en cuivre, il est déjà étamé. Donc, ma قادر تحكم هذا هكذا وتدورو وتسوده كما راكم تشوفوا. ديرو في لابورن تاعو غير بالعقل. عوجو مليح فير لو با. احكم هكذا بانسي عوج حطو في لاباستي تاعو كيما راكم تشوفوا. ensuite mettez un peu de l'étain sur votre une petite goutte minuscule صغيرة
chargez un peu la pente de l'étain, chargez شوية, ديرها une petite goutte. Voilà. Très bien. دركا بالك تخش البلاستيك بالك راك parce que le circuit il est émergé en bas et à proximité nous avons deux matières de plastique. Donc soyez très prudents de ne pas toucher le plastique. كما راكم تشوفوا. Voilà. Très bien. Voilà. كما راكم تشوفوا. درك كي نغلقها خليه يبرد شويه. ما تنساوش واش وصيتكم توتالور. تري بيان. ما تنساش الفيس هذا الفيس هذايا ضروري جدا تعاود تزيرو. ضروري جدا جدا تعاود تزيرو. شوف هنا فلوزين كي سوداو. شوف كي خلاو الفلو كيفاش لو سيركوي الي تري تري سال. شوف راك تشوف هاد لو جون هذا ils ont laissé ils ont pas nettoyé le flux. Donc il est لازم ضروري جدا تنيطوايي لو فلو. ما تخليش لو فلو هكذا. ضروري جدا جدا. قلنا تيتيليزي شويه الكول ايتانول 70 كيما راكم تشوفوا comme ça et nettoyer enlever toute trace de flux كيما راكم تشوفوا. نقي الفلو تاعك. نقي الفلو تاعك. زيد هنا تانيك وين يزون في لابيتيز نقي تانيك. هاك تشوف خلاص كلاها هذا سكن فيها لو فلو. هاك تشوف il veut pas s'enlever. ها شوف. donc nettoyer bien le flux. شوف نحيه مليح مليح. بدل لو كوطونتيج. بدل الكوتي. mettez un peu d'alcool éthanol كيما راكم تشوفوا. ensuite il faut nettoyer bien nettoyer le circuit. ومن بعد ما تنساش نشف. ما تخليش المنطقة هكذا سخونة بالكل مشمخة عفوا. من بعد نقي كما راكم تشوفوا. il faut bien nettoyer. دوك ما قعد غير نشفو avec un autre coton-tige mouillé sec pardon ناشف قطنية ناشفة ونشف لو سيركوي. ما تخليهاش مشمخ. هاي هادي ناشفة كما راكم تشوفوا سك اي نشفها. ما تخليهاش مشمخة. ايا توتالور كي نغرقو نديرو ليسي نعاودو نتلاقاو. يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. توتالور. صحيتو. صح اليوتيوب. سلام. فوالا خاوتي هاي تمشي. هاي ليك كما راكم تشوفوا. شوف l'indicateur. je vais brancher. je vais mettre la prise. شوف l'indicateur. شوف فوالا هاي تمشي. دوك ما قعد غير تعبز على جام. وإذا أعجبكم الفيديو بطبيعة الحال وإذا أعجبتك قناتنا اشترك في قناتنا فضلا وليس أمرا واضغط على الجرس ليصلك كل جديد من الفيديوهات الجديدة. وشكرا جزيلا على تتبعكم والسلام عليكم ورحمة الله. شفت المنفعة تاع لو سيبور تاع الكاميرا. شفت المنفعة تاعو. شوف مخدوم بالمونشا بالي. تحط فيه السمارت فون وتخدم. شوف بأدوات بسيطة جدا جدا كما راكم تشوف. شوف غلق هذايا. شوف ها بالمونشا بالي مخدوم. ها شوف وتحط له السمارت فون تاعك هنايا. دوك مازال ومن بعد ندير له رجلين كيفاش يتريقل يطلع يحبط فريمون يفو كاسي لا تيت. لازم تكسر راسك. بون قعد هادية كيفاش تمشي. نحي لابريز. هي تقدر تخليها مبرونشيا وكي تروح تريسيتي تشعل. تحطها ميغال ولا تحطها في البيت ولا كي تروح تريسيتي تشعل. دوكا شوف هالي برونشي وراهي الومي اي برونشي. يحب يقول لو كان تروح تريسيتي تشعل كيما راكم تشوف. هاي كي تروح تريسيتي تشعل. هذه هي المنفعة تاعها. تقدر تسطاليها في الميغ. هي نورمالمون تجي ميورا الخير. شوف هي مديشارجي. هاي بدات تفيبلا. شفت. يعطيكم الصحة. ملاقاة الخير ان شاء الله. على بروشان. في امان الله. سلام. يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. جاما
كليكي جيم، كليكي جيم. يعطيكم الصحة، ميرسي، سلام.